السلام عليكم حبيباتي عزيزاتي، في هذا الفيديو الجديد ومع وصفة جديدة من وصفات أم محمد مجيد. في هذا الفيديو جبت لكم بيتزا كوكا لكن بطريقة جديدة. هي طريقة الجديدة تاع لاباط. هاد لاباط خاصة بيا أنا، دخلت في سيتها وعجبتني بزاف، جاتني خير من نخدمو بها. هذه لاباط فيتي غير لي صالي، ما نقدروش نخدمو بها لي سكر. هاد الكيفية اش نحتاجو كيلو تاع فرينة، 130 غرام تاع زيت، حبة بيض، هنا عندنا مغرف كبيرة سكر، مغرف صغيرة ملح، ورشة صغيرة تاع خميرة الخبز. هنا الخميرة تاع الخبز الغرض تاعها ما درناهاش باش تعطينا تخمر لنا لاباط، ولا درناها غير باش تجينا حمرا لاباط وكروستيونت، تجيكم كي الكاطو كي تاكلوها في فمكم. وهنا عندنا مغرف كبيرة تاع خل ممكن نطيبو به عادي، ومارغرين تاع الفيطاج. بصح ما نقدش نقول لكم شحال حتى كي نعجن لاباط ونوريكم شحال نحتاجو في هذه الكميه. نروحوا طريقه التحضير. صدقوني هاد لاباط تجي شابه بزاف، من عجبتني سيتها مام لي كليونت عجبتهم، قلت على هلا ما نقاسمهاش معاكم. درنا الخماره، السكر، الملح، فرينه، نديرو هنا حفره هاك، نديرو حبه بيض تاعنا، غادي نعجنها لكم باليد. نزيدو الزيت 130 غرام، عندنا مغرف كبيره تاع خل ثاني يعطيها الهشاشه والقرمشه. هذه تخدموا بها سوفلي، ليكيش، تخدموا بها لي مونشون، كاع يجوا بها على ما فيهاش صوالح بزاف مواد. هكا نفتو بسوها مليح بهذاك الزيت والبيض. هكا نبدو نزيدو في الماء غير بشويه، ماء بارد، قلنا ما نحتاجوش باش لاباط تخمر. نلموها، ما نحوسوش نعجنوها، اللي عندها بيتخان ولا تعجن بالبيتخان. انا بغيت نوريكم مام هكا وتجي ما هاك. نزيدو هنا شويه تاع ماء باش نكملو اللاباط تاعنا. لميناه كيما هكا، نخلوها شويه طريه بصح ولا ما تلصقش باليد. نغطوها نخلوها تريح 10 مينوت ونعاود نولي معاكم نكملوا بقيه الوصفه. عاودت وليت معاكم بعد ارتاحت لاباط. شو كي تولي كي ترتاح 10 مينوت، ربع ساعه، كيما تبغوا ساعه خلوها تريح. نجو هنا وزناها فيها كيلو 690 غادي نديرو فيها 700 غرام تاع مارغرين دو فايطاج. غرام كيلو 650 690 درنا لها 700 غرام تاع فايطة مارغرين. نجو نحلوها، نديرو لها 5 تور سامبل، ولا درنا لها دوبلي نديرو لها 2 دوبلي و1 سامبل. نشوف اش غادي ندير لها. اذا خدمت بالدوبلي ندير غير 2، درت بالعاني لاباط صغيره باش نوريكم الخير. لاباط كبيره نخدموها بلا مينوار، متحكموش فيها. غادي نديرهم دوبلي، خاطر فات وليت لكم السامبل هاد الخضره نخدموها بالدوبلي. هاك نعاودو نقلبو، هذا يسموه دوبلي. نديروها بالطول، هاد فايتي شوي طول، نزيدو 2 دوبلي باش يبقى لنا واحد نديرو 5. الا لصقت لكم هكا في الكوبات عاودو رجعوه. شوفوا الدهن كي يدخل غايه. مارغرين غير في المشتل اللي تغبن، دروك الحاره مليح قاعد غايه. بالخاف نكملو معاه، جربوها ما غاديش تندموا ورجعوا لي الخبر.
الشغل التالي هنا تاعنا، هاهي لاباط تاعنا، زوج دوبلي واحد سام. نوع بيتزا كوكا، لاصوص انا مش دير. شوفوا الفيطاج كيجي بستف، دونك الفيطاج تاعها كيجي. حلوها مليح، كيما هكا 2 مليمتر هكا. نروحو نجيبو بلاط تاعنا. البلاط تاعنا ما ندهنو ما نعرفو لاباط فيتي، ما ندهنوها ما والو. لاصوص كاع الناس تعرفها، بصل طوماطيس نكترو شوله، نكترو هايلا بصل طوماطيس شوله، نكترو طوماطيس على البصل، ما نشفوهاش، يعني نخلو فيها هكا شويه تاع لاصوص وزعتره وشويه كمون، شويه ملح، شويه فلفل كحل وزعتره، اللي تعطي اللوغو تاع بيتزا. نديرو طبقه لاباس بها باش ما تجيناش غير لاباط. ريحه لاصوص عجيبه. ما نديرو لا ما لا والو، طيب غير في الجو تاع الطوماطيس والبصل تجي بنينه. ها نختارو الطوماطيس اللي فيها جو وملحمه وحمرا. حكمناها كحبة بيض، خلطناها مليح وزدناها، ندورو بيها قاع السطح تاعنا، نحكمو هكا بالظهر تاع السكين، غادي غير نرشمو حبة تاعنا باش نديرو لهم الزيتون. غادي نديرو النص كاري والنص تريانغل. لي طرونش نديروهم هكا، هكا غير شملاه. نحكمو الزيتون تاعنا، الفول تاعنا انا مسخنينه على 200 درجه، طيبوها على 200، كي نشوفوها حمارت وكونفلات نخرجوها ونقطعوها كاع، ديجاجي غير شويه ونقطعوها، من بعد نوريكم كيف ندخلوها الطيب ونعاود نولي معاكم نص طياب، ونعاود نولي معاكم. هيا اخواتاتي طيب غير هكا نص طياب، ونقعدو نفوتو عليها ثلثات، باسكو كان طيب كومبلي غادي تجيكم تتفتت، بهاد الطريقه تحافظ على الشكل تاعها، تجي خفيفه بزاف هاد لاباط وشابه بزاف وسيرتو بنينه بزاف. اي حاجه نديروها نضربو على البنه، نعاودو دروك ندخلوها تكمل الطياب تاعها ونعاود نولي معاها. نقصو الفول 180. هيا البيتزا تاعنا شو كي تجي خواتاتي ما شاء الله عليها.
مرقة وفريتي بزاف. نعاودو نفوتو بيهم الساعة هكا يتجبد بزاف. خاوية كاع من الداخل. هاد الطريقة جربوها مغاديش تندمو عليها، هذه طريقتي الخاصة. هيا لا شو كيجي خفيفة بزاف وهشة بزاف. هذه ديروا بها كاع لي صال غير بيتزا كوكا تاعنا. شو الطياب تاعها يجي منينة بزاف، هاي حامية. ما بقى لي نقول لكم خواتاتي، الا عجبتكم الوصفه غير ديروا لي لايك والاشتراك، تبارطاجوا مع احبابكم وصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، تفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، وخلوا لي كومونتير سيوها، وخلوا لي كومونتير. الى اللقاء مع فيديو جديد ووصفه جديده. الى اللقاء.